السلام عليكم، واش احوالكم؟ واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. واش راكم بالنسبة للامهات اللي ولادهم جوزوا الباك كيما حالتي؟ دوك نحكي لكم شوية في وسط الفيديو. صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الفيديو تاع اليوم رايحة نشارك معكم بالك اصغر مطبخ بالنسبة لي، اصغر واجمل مطبخ. ما تنساونيش برك يا خياتي، ديروا لي j'aime لهاد la vidéo هكذا باش تطلع. ديروا لي j'aime، ولا ماهيش مشتركة تضغط على زر الجرس وزر الاشتراك هكا باش يلحقك كل جديد. وبارك الله فيكم لتعليقاتكم الرائعه، ربي يحفظكم ويهنيكم. درت تنظيف عميق للمطبخ بلا غردي، تما انا ما كنتش ناوية كامل ندير هذا التنظيف هذايا. اولا سبقت في الكوزينة كيما شفتوا، جبت la cuisinière، نحيت قبل. واش هو السبب اصلا؟ السبب اللي درت فيه ال nettoyage، ال machine الغسالة تاعي طاحت لي en panne بعد 3 سنين. كنت شريتها في سبتمبر 2021، طاحت لي en panne. والوخده عبالكم، imaginez شغل déjà نتوما تكونوا كارهين حياتكم، كان parce que وليدي كان يجوز في الباك، راكو تعرفوا le stress وكذا، وزاد طاحت ال machine en panne. خلاص خلاص، وليت ما نشوف حتى حاجة. alors جبدت ال machine تاعي، كان سييت كامل الطرق. كان تاني عندي لوس سلفي، نتوما تقولوا سلفي، خو الزوج، قولوا لي نتوما كيفاش تسموه. خو الزوج تاني كان عيط له، كان مشغول شوية صافي ما جاش. قال له دير هكا ودير هكذا، صافي même حتى فتحها مول البيت. شتو هاد الباب هادية، parce que ما فيها حتى حاجة هاد ال machine. فتحها، نقاها، نيتواياها كامل، كيف كيف نفس الشيء. امير اسكت، صح اسكت وليدي، خلينا نهضر. نفس الشيء، ما كاين حتى حاجة. بس قبل هنا نقول لكم هاد ال pastille هادية anti-calcaire، تما تنظف لكم ال machine تاعكم، تاع ستيك. normalement ما باش اذا تسوى 47000 ولا 74000، فيها لداخل الكميه. ما هي تتباع paquet، mais انا شريت غير وحده parce que تباعوا بالحبه 7000. شريت وحده لهذه الغسالة الاواني والاخرى لغساله الملابس. وشوفوا تاني هنا بالنسبة A++، معناتها économique، اقتصادية بالنسبة للماء وبالنسبة للكهرباء. هنا باش نزيد نقول لكم، هنا كيما شفتوني بعد ما نظفت هذيك la cuisinière، يعني كانت مقيه، شغل جوزت لها غير هكذاك ب Good Clean نقيتها. par contre هادوك les grilles درتهم داخل الماء، داخل الغسالة، وتغسلوا معاها. كانوا ما عندنا، انا برك كنت فرغتهم. شوفوا انايا هادوك les grilles هادوك تاع la fonte، على بها نديروهم، اذا كانوا تاع الحديد ما ديروهمش لداخل. رحت نقيتها كامل، جبت هذا ال produit اللي يلمع، يرجع ال inox والنحاس كامل اللي يرجعهم يلمعوا. غسلت، درت لها تنظيف عميق، parce que علاش قلت on sait jamais، كي راهي حابسه ال machine كاش ما بيها لداخل. حكيتها كامل، نقيتها. هذا الفلتر كنت نقيته من قبل، انا كل مرة واش نقي فيها ال filtre، puisque الماكلة تدخل داخل، à chaque fois نقية. صافي جبت هذا Good Clean هذا، قلت لكم الالومنيوم، ال inox، العيون كاع يولي يبرق. صافي قلت نغسل به ال machine. حكيتو كاع، رجع لي لمع لي كامل ال machine، رجعها لي تبرق. وانا دائما مازالني نحوس المشكل تاع ال machine، ما فيها، ما شعلت لي ni الضوء الاحمر، ما شعلت لي حتى حاجة، شغل هكذا برك وحبست. يا ربي وش بيها؟ وانا جبت ربي اكثر وحده اللي نحاذر على دوزاني، واذا كانوا دوزان تاع الناس نزيد نحاذر عليهم اكثر من دوزاني. قولوا لي شكون اللي كيما حالتي، كي يكونوا دوزان تاع الناس شغل تحاذريهم اكثر من تاعك، تخافي par exemple كاش ما يتكسروا، كاش ما باليش انايا. قولي لي في les commentaires، نستناكم. كما قلت لكم مع الاول فتح لي هذيك la carte mère وين كاين الشاشة هذيك، فتحها ما لقى بها حتى حاجه، نقاها كامل. من بعد زدنا حلينا من تحت، حليناها من تحت، شوفوا كل شيء مقي، ما كاين حتى حاجة خاسره. هنا هذا الملح هذا اللي راك تشوفوا فيه هذيك البوبينه. en même temps الزوج كان يعيط لخوه لوسي، حنا نقولوا لوسي، ونعيط ومن داك نعيط لراجل اختي. تما هما يعرفوا، مولفين يسقموا الغسالات الملابس وغسالات الاواني. صافي كانوا يعطونا هكا des idées باش هما اصلا خدمتهم تما يسقموا les machines à laver، les climatiseurs، خدمة تاعهم. كي رجعت ال machine، شوفوا ال tuyau هذا اللي من اللور دائما يكون معلق، وانا كي نحيتو هذا ال tuyau هذا كان في الارض، كان طايح في الارض، عباليش كيفاش طاح. صافي عاود علقته، انا راني دايرة خيط هكذا من الفوق ومكروشيه هذا ال tuyau هذا ال vidange اللي يخرج الماء الموسخ، voilà اللي يخرج الماء موسخ. شتو كيما هذيك الثقبه هذيك، من تم يدخل دايرة tuyau تاع الماء المقي، ومن تم نخرج la salle de bain تاني الماء اللي موسخ. عاود رجعت كامل ال machine تاعي، دائما ندير لها هاد la nappe هادي من الفوق باش ما. تجرحليش. كاين بزاف جاوني تساؤلات واش راكي دايرة فوق الماشينه تاعك، اذا راكي ضارتها ولا لا. لا شوفوا، انا هاد اللوحة هذه خدمتها عند ال menuisier، هي كانت لوحة normale، شغل كانت شابه عادي، شتوها صافي. انا درت لها هاد ال papier adhésif، papier adhésif. شوفوا ما يدخل الماء ما حتى حاجه. هنا bien sûr غسلتها كامل وحاطه فوقها ال pétrin، c'est un plan de travail شغل potager، ندير فيها كلش. وعلى بالكم كي نحيت هاد اللوحة وغسلت بها الماعن دير الصوت قوي، بصح كي حطيت فوقها هاد اللوحة نقص الصوت، ماشي قوي قوي يعني، ماشي كيما غسالة الملابس ما ديرش الصوت بزاف. شوفوا هاد السميد هذا ما عنده سمانه، من نهار الجمعة درتو زعما باش ندير الخفاف. روحوا قولوا نتوما ديريه، راهو هنايا عنده سمانه لليوم، راني الخميس راني ندير ال audio، مازال ما طيبتوش، ما قدرت. قلت لكم وليدي راهو مع الباك وزادوا صعبوا لهم parce que سربوا les sujets، صافي automatiquement خرجوا لهم les sujets الاحتياطيين، وهذوك les sujets الاحتياطيين كانوا صعاب بزاف. وليدي à peu près، ماشي à peu près قرايه، شغل ماشي كيما هادوك اللي نهار كامل يقراو، هادوك اللي نهار كامل يقراو وجاهم صعيبه. alors là ما نحكي لكمش. هنايا راح تجوزت له مسحه برك هكا ب Good Clean. هنا راني نوريكم مولفه نحكو بالحبل، شفتو كيفاش تخبش، mais من نهار جبت هذاك Good Clean يعني والله غير رحمه ربي، شغل غير نرش هكا، شفتو ليدام هكا كي تمسو نمسحو هكذا فوق فوق، حاله très bien. هذاك اللي وريته لكم هكا بيدي، هذيك الدواء شغل l'anesthésie تاع الدرسه، كيف كيف وليدي بالباك والدرسه توجعو، تخلطت كامل علينا الحاله، الله المستعان، الحمد لله يا ربي. نفس الشيء هاد القراعي هادو مال تاع les épices ما غسلتهمش، كانوا يعني فيهم les épices وانا حالتي حاله، alors رشيت لهم غير هاد ال produit ومسحتهم كامل، درت لهم مسحه يعني خفوف يرجعوا يلمعوا. هادو ما par contre هاد تاع الزيت غسلتهم. دقيقة دوك نعاودو نولوا لموضوعنا، نعطيكم واحد التدبيره اللي عندهم هاد les étagères هادو ولا اي étagère بيضاء، parce que على بالكم هادية fragile، هادو اذا قاسها الماء bye bye، شغل ماشي لوح تاع الصح. alors انا واش درت؟ شوفوا papier cellophane يا اخي، هذاك الورق الشفاف هدايا اللي نلوو عليه الماكله، نغطو به طباسه، نغطو به اي حاجه. شوفوا كيفاش لويتو عليهم باش هكذا ما يتزلجوا لي، par exemple même اذا كان الماء ولا ما راهمش رايحين يتوسخوا. شوفوا ال papier كيفاش توسخ، شغل هكذا كنت نجوز عليهم غير مسحه هكذاك وشغل يكون مسخ مسخ، parce que علاش les épices يدنا في الزيت يدنا في الماء، شغل دايما على يدنا. voilà شوفوا ب les 3 étages هاي ليك، surtout الفوقانيه نحط فوقهم الزيت تتمرمد كامل. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد التدبيره هكذا، شغل باش ما نشمخهاش، parce que اذا تشمخت خلاص حنرميها. alors هنايا جوزت لها غير مسحه خفيفة نبي صلينا عليه، صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كما قلت لكم واش هو المشكل تاع الماشينه؟ كنت كي نشعلها تقعد لي في هذا ال programme والقفالي كامل ما يتعبزوش، قفله ما تتعبز، غير تشعليه وتطفي، هذا ما كان. بعد واش درت؟ عاودت رجعت هذاك tuyau كما قلت لكم، طلعته، انا لقيته كان طايح في الارض، طلعته، عبزت الماشينه بدات تمشي. واش هو ال problème تاعها يا ناس؟ عندها شحال وهي حابسه، وقيله اكثر من 20 يوم، انه ال tuyau هذاك كان طايح في الارض، كان طايح في الارض. alors الماشينه ما حبتش تمشي، قالت لك ما نديماريش. القفالي واش درت؟ القفالي مول البيت كيما شفتو فتحها، درنا فيها العجب وهي ال tuyau هذا كان طايح. هي بالنسبة لنا على بالي باللي سواء غسالة الملابس ولا غسالة الاواني لازم يكون déjà يكتبوا لكم شحال درجه الارتفاع تاع، شغل لازم ارتفاع محدد، parce que ما لازمش يكون طالع بزاف هذاك tuyau، ما لازمش يكون حابط في الارض باش الماشينات يمشوا، سواء قلت لكم تاع غسالة الملابس وغسالة الاواني. يا ربي ومن بعد كي تبدا تمشي قاعدة نحمد ربي ونشكر الحمد لله يا ربي، parce que عندي quand même 3 سنين وماشينتي مقيه، ماشي زعما نحاضر عليها ولادي من داك باش يحطوا فيها، ماشي دايما، شغل je préfère انا اللي نحط فيها الماعن ماشي هما، parce que عبالكم تحطي موس يطيح يخبش لك هذيك السلة bye bye، تتصدد لك هي، وشنو تعاودي تبدلي غير هذيك السلة هذيك، يعني تعاودي تشريها، بصح بالك تشريها غالية. كيما شفتوني هنايا راني مع المعاجن، مع الاول كامل وريت لكم. باللي درت معجون تاع les fraises، وهنايا تاني درت معجون تاع les fraises. هاي رخيصه، انا شراها لي وقيله 10,000 الكيلو، mais شتها في المواقع التواصل شتها حتى ل 7000. المشمش نفس الشيء، شراو لي 13,000، 13,500. درت واش كتب ربي، شوية معجون. شوفوا كيفاش يخرج لي المعجون ما شاء الله. درت كمية المناسبه، انا ولادي يحبوا معجون تاع les fraises ومعجون تاع المشماش. شوفوا الوصفة تلقاوها، اكتبوا معجون الفراوله فضاء نجاة. عندي زوج وصفات، عندي الوصفة الاولى كامل اللي راهي في قناتي الاولى فضاء نجاة، عادي شغل فيها بالتفصيل وطويله، وعندي وصفه واحدة اخرى اللي راهي رايحة المعجون تاع الفراوله، راح يجيكم ثقيل وماشي حلو، ثقيل وماشي حلو، راني ناكد لكم. هذيك تلقاوها فضاء نجاة التنين. هنايا في هذه وين راكم تشوفوا هذا الفيديو تلقاو هذا المعجون. ضفت لها مكون سحري باش ما تجيكمش حلو. هنا من بعد هنا صباح بكري قبل ما ينوضوا لي كنت نخم les tout، راقدين، راكم تعرفوا les vacances ما ينوضوش بكري، وانا لو كان ما نوضش بكري وما نخملش راحت la journée، bye bye la journée. كيما شفتوا وجدنا قهوه، جاب لي من بعد مول البيت هنا جوايه 11 باش جاب لي هاد السردين هذا. وشنو عمر بالبرص هذا، نتوما تقولوا له البرص، لازم نحوه. نحيته والما راح، صافي مزية عمرت، دائما لازم نعمر. Alors هاي كان نوريكم باللي عمرت الماء، والمعاجن راهم منا من ال côté مخبيين. Alors نقيتو كامل. هنايا دائما درت الدرسه، فلفل الكحال، فلفل الكحل، فلفل عكري والكمون وشوية كركم. ما نديرش انا الثوم parce que ما يحبوش الثوم، ما يحبوش الثوم، العائلة تاعي ما تحبش الثوم، ما تحبش هذيك الريحه. ونديرها هكا في ال sachet، درت لها الفرينة ونستفهم. شوفوا اسهل طريقه اللي راكم رايحين تقلوا بها السردين. شوفوا ستفوهم كيما شفتوا، ما ديروا ما حشي يشرب لكم بزاف الزيت. من بعد كي طيبوا شنو غير تحطوهم. شوفوا اولا المقله تكون سخونه، ديروا الزيت، المقله تكون سخونه. من بعد باش تستفوا طفوا النار، تستفوا السردين تاعكم، كي تستفوه كامل باش تشعلوا النار وتقعدوا تزغدوها. surtout انا parce que المقله تاعي تلصق، على بها راني نزغد فيها. من بعد كيما شفتوني كي طابت من التحت درت طبسي، سيلت هذاك الزيت في طبسي واحد اخر ونعاود نرجعها. كيما تشوفوا كان خاصها شوية زيت، زدت لها. كيما قلت لكم هكا راني نحرك فيها parce que المقله تاعي تلصق. هنا كي نجي نحيها نفس الشيء، ما تعيوش كامل روحكم بكري، بالحبه بالحبه هكذا، طريقه سهله. شحال عندي وانا معتمدتها، كنت نكره نقلي السردين، mais بهذه الطريقة ولا غير رحمه ربي. Voilà هاي لك قطرت هذاك الزيت، شوفوا ما يعني ما يشرب هو ما يشرب الزيت ورايحه تجينا سهله. هنا دوكا نوري لكم الكوزينة تاعي. شوفوا هنا هايديك الباب هذا، اصلا ما عنديش باب، عندي rideau. La cuisinière تاعي سوسوا في الدخله، وهاي لك lave-vaisselle، هاي لك. الحمد لله يا ربي اللي ما خسرت غير على جال ال tuyau برك هذاك، الحمد لله يا ربي، نحمد ربي ونشكره. هنايا ال pétrin اللي كل يوم على يدي. كتبوا pétrin فضاء نجاة راح يخرج لكم كامل واش ندير به. كنت درت لكم déjà vidéo وشريتهم من جوميا، شريتهم جوميا، لحقوه لي حتى للدار. تما مشيتو على حتى صفحة ولا جوميا، كتبوا، des fois تلقاو des occasions، شغل des promotions. Voilà هنايا عمرت قراعي تاع الزيت، كنت شريت شوية زيت الزيتون، عمرت زيت سونغو وزيت الزيتون. هذه الكوكوطه تاعي ما تتنحاش من شغل 2 ans، ما تتنحاش كامل من فوق ال cuisinière، نطيب بها ليل ونهار. اللهم دمها نعمه وحفظها من الزوال. النبتة الجميلة تاعي، اذا لحقتوا لهنا وما درتوليش ال j'aime، راني عاودت فكرتكم، فضلا وليس امرا ديروا لي هذيك البصمه، ديروا لي j'aime من فضلكم. وشوفوا à droite هاي ليك تما هاد ال potager هذا يقابل la cuisinière. هاوليك ال potager تاعي يقابل lave-vaisselle. كنت شحال صغيرة القسمه، نوقف غير انايا برك وندير لكم فيها فيديوهات ما شاء الله. انا اي حاجة تكون عندي نحمد ربي، نقول الحمد لله يا ربي، parce que كاين ناس ما عندهمش même pas دار وين كيما نقولوا يحطوا راسهم فيها. والله المستعان، ربي ان شاء الله يرزق كل محروم يا ربي. ان شاء الله ربي يرزقكم كامل بسكن ولا بمطبخ ولا اي حاجة راكم ناويينها، وان شاء الله يا ربي ونفرحوا كامل بوليداتنا ويجيبوا لنا الباك يا رب العالمين. وما اذا ما جابوهش c'est pas la fin du monde. انا وحده والله ماني نستنى كاع فيه يجيبوا، قلت كي الحق لهنا. إيه الحمد لله يا ربي على هاد النعمه. L'essentiel يكونوا صحاح، هذا ما كان الصحة والهنا والتربية الحسنه. عباكم الوقت اللي رانا فيه دوكا واعر، واعر بزاف واعر، سواء بالنسبة للولد ولا بالنسبة للطفله. و bien sûr les. اللي par exemple خرجوا من المسيد ولا، ما تخلوهمش برك هكذاك، ديروا لهم stage، ديروا لهم. شوفوا، هما في وقت هذايا ما على بالهمش واش يحبوا. par exemple نتوما اللي لازم توجهوهم، شغل ماشي تقولي لهم انت واش راك حاب دير stage ولا، والله ما يعرف، عن تجربه، ما على بالوش واش راهو حاب كامل. اكيد لازم تسقسيه، mais انت اللي توجهيه، شغل انت اللي تقولي له par exemple كاين هادي وكاين هادي، صح، تسقسيه كاين هادي وكاين هادي، وانت تشوفي les capacités تاع وليدك، وين الميول تاعو، باش تخيروا، شغل تقعدوا tête à tête وتخيروا واش اللي يخرج عليه. ما كاش منها هذيك تقولي خلي وليدي هو اللي يخير واش راهو حاب، parce que ما يعرفش، هو مازالو صغير، 18 سنه، مازالو صغير، ما يعرفش. انت اللي تخيري له، انت اللي توجهيه واش كاين واش ما كانش. واذا خير هو راح يتبرتوربا، حياته كاع رايحة تتبرتوربا، parce que ما على بالوش اصلا واش خير. وزيدوا عطوني تجاربكم نتوما في الحياه، عطوهم من هنا في les commentaires، هكا ندو معلومات هكذا، وقولوا لي واش رايكم في المطبخ. وخليتكم على خير، في امان الله وحفظه، سلام الله عليكم.